أحبائي، الاتجاهات الجديدة في ناس بتعلم تعاليم مش مستقيمة لكنها مغلفة بكلمات رنانة، وياخدوا آيات معينة يقولوا لها تفسير خاص وساعات أقوال قديسين ويحطوا لها سياق معين عشان يكسروا قواعد ثابتة في الكنيسة. لو لم يكن الله يعاقب أو لم يكن هناك هلاك أبدي يبقى انتفى موضوع مخافة الله. رأس الحكمة مخافة الله، واللي مش هيخاف من ربنا ومش هيخاف من الهلاك، مش هيخاف من العقاب، هيستبيح وهيستهين. ده ربنا يسوع قال ما تخافوش من اللي هيموتوا أجسادكم، حتى دول ما تخافوش منهم. أريكم ممن تخاف، خافوا من الذي، بصوا التعبير اللي جاي عشان يؤكد انه منسوب لله، من الذي بعدما يقتل له سلطان أن يلقي في جهنم، نعم من هذا خاف. يبقى ربنا له سلطان أن يلقي في جهنم. ده مش معناه تاني إلهنا مفتري خالص. مش معقول احنا لابسي الصليب وحملة الصليب واللي عايشين كلنا بقوة صليب المسيح ننسى رحمته ومحبته، لكن ده مش معناه نقلب الموازين ونلغي فكرة العقاب أو الهلاك أو الدينونة اللي احنا بنحطها في قلبنا عشان نخاف ربنا. احذروا، لأنه يأتونكم بثياب حملان وهم من داخل ذئاب خاطفة. كمان لما تسمعوا تعليم كده تحسوا غريب شوية أو جديد عليكم، أسألكوا سؤال، خليكوا حكمة وقولوا تعالوا نمشي مع الفكرة لآخرها ونشوف هتوصل لإيه. أي فكرة غريبة جديدة اللي بتسميها الكنيسة بدعة، حاول تمشي معاها وتتخيل هتاخد الناس في أنهي اتجاه. تعالوا نصدق أن المسيح لا يعاقب ولا يؤدب ولا يهلك أحد، وأنه من طيبته هو بس بيحب الكل ويطبطب على الكل، واللي يعمل حاجة وحشة يدفع ثمنها بنفسه وخلاص، إنما ربنا لا دور له في العقاب. الحقيقة بصوا لها كده، الناس لما تعيش بالفكرة دي على طول يحصل قلبهم ينشف يقوى، ويبقى الواحد يقول اوكي يعني لما اسرق وبعدين ممكن ادفع ثمنها وممكن ما ادفعش، اتسجن او ما اتسجنش، المهم ربنا ما يفرقش معاه. هيسرق وممكن يعمل اخطاء كتيرة قوي وهو مش خايف. اما كنيستنا اللي معلمانا نصلي انا عتيد اقف امام الديان العادل مرعوب ومرتعب من كثرة الذنوب. اذا كنيستنا ما هياش متشائمة، هي حطت فينا الخوف المقدس، ومع كده كنيستنا عاشقة للمسيح مش مرعوبة منه. لأن في ناس بتقول لك ده احنا كده مش هنعرف نحبه. ازاي؟ هنحبه جدا ونخاف، مفيش تعارض بين الاتنين. نحب إلهنا جدا لكن ده ما يلغيش أبدا الخوف. كل القديسين، موسى النبي ما كانش بيخاف من ربنا، داود النبي ما كانش بيخاف ربنا، يبقى احنا ما قريناش الإنجيل كويس. كل دول كانوا يحبوا ربنا قوي لكن يخافوا، ويخافوا من العقاب. ربنا لما قال لي يعقوب اختار عقاب من قال لي داود اختار عقاب من 3، إذن ربنا بيعاقب. فقال له طب اقع في ايديك، ما اقعش في ايدين حد، وجاب وباء وكان تأديب شديد، لكن داود قبله لأنه قال له معلش التأديب دلوقتي يبقى عشان خلاص وخلاص شعبي. خلونا نقبل التأديب من يد الله، لكن خلينا نخاف من العقاب. مخيف هو الوقوع في يد الله الحي. المعاني دي أحبائي تؤكد أنه إلهنا إله ديان وديان عادل، وده يخلينا زي ما بنحبه قوي نخاف منه. له كل مجد وكرامة.